الولد. لا عمو، شنو اضربه؟ بس ضربته سيارة وفقد دمه هواي. يلا بسرعة تعالوا، فدوى اروح لكم. تمام، وينكم هسه انتم؟ الشارع اللي يم المكتب، يم المكتب. تمام ابني، هسه ادز لك اياهم. لا اله الا الله، عدو الحميد ضاربته سيارة. نعمان، دريد، يلا عيني روحوا له بسرعة، هم بشارع اليمنى على السريع. شارع اليمنى؟ هو هذا يقدر يركض؟ ما لازم يركض بعد. هسه باوع علي كفال، هذا الأخ اسمه زهير، هو شخص طيب وحباب ويملك هذا المكان كله، وهذه البضاعة كلها إله. هلا بيك. هلا بيك اخويا زهير. اخويا سنان، ان شاء الله اني هم بالمستقبل اسوي لي هيك مكان. طبعا علي كفال، طبعا انت هم من يصير عندك عقلية تجارية باسبوع واحد يصير عندك 3 من هذا المكان، مو واحد. اني اثق بيك علي كفال. هسه اخويا زهير، علي كفال يريد يشتغل بالتجارة، انت بيش تنصحنا اخويا حتى نتاجر؟ والله احسن شيء بالسوق هسه هو بيع الملابس الداخلية، يعني تجارة الملابس الداخلية، واني هم عندي كمية مستوردها من الخارج تمشي بسرعة ان شاء الله. ها، يعني انت رأيك انه من هسه نبدي. زين، بش قد تبيع لنا هاي القطعة اللي عندك اخويا زهير؟ وبيش تحسب لنا اياها حتى نستفاد اخويا؟ والله السنان راح انطيكم بضاعة بقيمة 3 ملايين. 3 ملايين. هسه انطيني ايدك اخويا. شو هسه انت تقول 3 ملايين، بس علي كفال عنده بس مليونين، خلينا نلتقي بالنص ونقول مليون ونص. يلا فقد دمه هواي، يلا. انت ما تقدر تفوت جوا، انتظر هنا. تمام. حميد ابني، اني اكو شيء ما دا يستوعب عقلي. هسه انت شلون انقذت حياة الشخص اللي اجى على مود يقتلك؟ يا عمو اني همين اخو ما اعرف يموت. حميد ابني، اني شقد شفت ناس عندها غيرة، بس مثلك ابد ما شفت بحياتي. عافية عليك والله. بشرني دكتور. لازم نفوت على العمليات لأن المريض فقد هواية دم ولازم ننطيه دم بسرعة، بس مع الأسف ما عندنا دم شنو هسه. صنف دمه؟ بي سالب. مو صنف. مثل دمي، أنا راح انطي دم. تمام لعد، كلش زين، روح ويا الدكتورة حتى تساعدك. اي. منو كان يتوقع انه حميد ينطي دمه للشخص اللي جاي ياخذ روحه؟ وين تصير هاي؟ اي، بس هسه لازم سالفة الثار هاي تخلص، مو؟ تعالوا تعالوا، اشتروا ستيان اصلي بسيليكون، عندنا من كل الانواع، عندنا ستيان لكل الاوزان، احجام مختلفة. عفي عليك علي كفال، طلع عندك عقل تجاري، والله بطل. شلون هذا اللون؟ يلا الله يساعدك. يلا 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 يلا. جوليا روبرت وصفية لوران وجورج مايكل كلهم يشترون ستيانهم منا. اشتروا اشتروا. ممكن تنطيني من هاي قياس 85؟ 85؟ ايه هاي 85. اهلا وسهلا اخوي نوري، احترامي. ها بشر اخواني، صار؟ اخذوا شاهين على العمليات عمو. ها دكتور، شلون وضع المريض؟ وضع المريض كلش زين، بس خليه يرتاح شوية. زين العفو دكتور، نقدر نشوفه؟ طبعا تقدرون تشوفوه، هو بالغرفة اللي بنهاية الممر، بس لا تتعبون المريض رجاء رجاء. لا تخاف، ما راح نتعبه ابد. يلا عيني. حميد، انت بيا وجه جاي يمي؟ وين المسدس مالتي؟ لكن انت ايش تقول؟ هذا عدوي، راح اضربه. هالرجال انقذ حياتك، لو مو هو كان هسه ميت من زمان. انت تريد تقتله وهو انقذك. هو جابك على المستشفى وتبرع لك بدمه. هو جاي ينقذ روحك وانت هنا تريد تقتله؟ يعني هيك تكافئ الشخص اللي ينقذ روحك؟ هي هاي جزاته؟ انت انسان عظيم اخويا حميد، من هنا ورايح انت اخويا، واي واحد يغلط عليك بالعشيرة راح يلقيني قدامه، ولا اخلي حد يجيب طاريك. تمام شاهين، تمام. يلا سلموا واحد على الاخ. هسه بعد ماكو ثار ما ثار ما ادري شنو. اي والله عمي خلصت. إيه زين. تفضلي اختي، تلبسيهم بالافراح. شكرا. مع السلامة. الله يساعدك علي كمال. على الخير عيني علي كمال. على الخير علي كمال، لا يقلك هذا اللي لابسه. ويلي اهلا وسهلا بكم بمؤسستنا. اليوم ما اقدر انطيكم شاي لان اول يوم النا بالشغل، لا تؤاخذوني، بس عندي هدية لكل واحد منكم. تفضلي اخت ليلى، هاي هديتك، هدية خاصة الك وبس. ليش سويت زحمة علي كمال؟ شنو شكرا. هالحكي ليلى؟ استاذ محمد، وهاي هديتك، تفضل. تسلم علي كمال، بس يعني ما البس ملابس نسائية. شنو هالحكي استاذ محمد؟ هاي على مود خالتي. اخوي احمد تفضل، هاي هديتك، يجي يوم تحتاجها، لازم تجيك واحدة وتوقع بالحب وياها. علي كمال، انت ايش تسوي هنا ابني؟ فد يوم كان اكو واحد فقير بس كان عنده كرامة، انت طردته، تذكرت عمو؟ صحيح تاجر مو؟ اي عمو دريد. زين ومنين جبت الفلوس؟ سحبت قرض بابا نعمان. تفضل بابا نعمان، هاي هديتك. تفضل عمو دريد، وهاي مالتك. اخوي حميد، هاي هديتك هم. عمي نوري، وهاي هديتك هم. لا عيني شكرا ما اريد، رحم الله والديك. يعني ما كنت تقدر تفتح محل بغير مكان الا هنا؟ لا اله الا الله، لا اله الا الله. هذا ما يجي على قصة فيه. 10,000، 10,000، تعالوا اشتروا ستيان، تعالوا اشتروا ستيان. تفضلي اختي. حج نعمان. تعال خل اقول لك، خلي اليوم نروح انا وياك للبار ونسهر للصبح. ايش قلت؟ نسهر للصبح، نسهر للصبح. ما اروح، وسهرة ما اروح، لا ما اروح، لان انا كل ما اروح وياك على مكان الا تصير براسي مصيبه، لو اني ادفع. لك لا حج نعمان، المشروب بلاش. ها بلاش هاي؟ اي لك اكو افتتاحيه مال بار نروح انا وياك عليه، كل شيء بلاش. يلا فدوى عينك لا تكسر بخاطري. والله خوش فكره. البيت اصلا هوسه، واليوم انا تعاركت بالبيت وطلعت. يلا خلينا نروح. اروح وياك. اي حجي اي.